ازاي فيلم عنتر ولبلب كان فيلم سياسي؟ في سنة 52 عمل لنا الكاتب بديع خيري واحد من أكتر الأفلام الكوميدية اللي كلنا حبيناها واتعلقنا بيها، وعبقرية بديع خيري إنه إزاي يعمل فيلم كوميدي يضحك الناس كلها وفي نفس الوقت يبقى إسقاط على الاستعمار الإنجليزي والأزمة السياسية اللي كانت في مصر وقتها. من أول الفيلم وكل مشهد لو ركزت فيه هتلاقيه بيرمز للاحتلال وبيتنبئ بثورة على النظام الفاسد وقتها. من أول أسامي المحلات في الحارة زي عصير الجلاء وبقالة السلام ومطعم الحرية وجزارة القنال، من خلال لبلب اللي بيرمز للشعب المصري وخطيبته لوزة اللي بترمز لمصر، وعدو القوي صاحب النفوذ عنتر واللي بيرمز للإنجليز، ورضوان اللي بيكره لبلب وبيساعد عنتر إنه ما يتضربش السبع أقلام واللي طبعا بيرمز للملك فاروق. في المشهد ده أول ما عنتر وصل الحارة واشترى كازينو راح قايل فتحنا كنز وغزينا الحارة. وأكتر مشهد بيبرز الإسقاط ده لما رضوان راح يتفاوض مع لبلب على الهدنة مع عنتر، هتلاقي طول المشهد الحوار بينهم كلام زي المعاهدة والقنال والأرصدة والمفاوضات، والمخرج خلى محمود شكوكو يقول الكلام ده وهو باصص للكاميرا بأداء ثورجي وكأنه زعيم وطني بيثور على النظام والملك. يا إما الجلاء يا إما الألم السبعاء. وفي المشهد ده بديع خيري كان بينتقد حالة الشوارع والمطبات اللي اتعملت كتير جدا في الوقت ده. لما محمود شكوكو وعبد الفتاح الأسري كانوا في عربية النقل راح قايل شكوكو لعبد الفتاح الأسري احنا في شارع فؤاد بعد ما صلحوه، وكل ده في إطار كوميدي لذيذ الأطفال والكبار يضحكوا عليه ما تزهقش منه يعني، وممكن ما يخليش حد ياخد باله كمان من الرسائل السياسية اللي في الفيلم.